Hola، مرحبا بكم sur ma chaîne Brinsa Kitchen. اليوم جيتكم بهاد la nouvelle recette نتاع des chaussons بالسلق والفرماج، يجوا بزاف بزاف بنان والعجينه تاعهم très facile à faire. وقبل ما نبداو في la recette ما تنساوش de vous abonner. ودروك نبدو directement في الطريقه. غادي تسحقوا 200 غرام نتاع الفرينه، زيدوا معاها معلقه صغيرة نتاع الخماره، خمارة الخبز، ومعلقة صغيرة نتاع الملح. انا غادي نعجن بال pétrin، غادي نخدم بيه، mais نتوما تقدروا اذا بغيتو تخدموا بيديكم ولا بال robot، c'est comme vous voulez. وفوق هادوك les ingrédients زيدوا 90 مليلتر ولا 90 غرام نتاع اللبن، وزيدوا تاني 90 غرام نتاع زبدة ولا مارغرين تكون دايبه. وغادي نخلي لكم الفوق في le petit i الرابط تاع la vidéo recette تاع les chaussons اللي درتها بال yaourt nature اذا بغيتو تروحوا تشوفوها. Alors زيدوا هذيك الزبدة دايبه تاعكم ولا المارغرين دايبه مع les autres ingrédients، ودروك غادي تبدو تعجنوا في la pâte تاعكم غير شوية، ما غاديش نعجنوها بزاف le temps اللي تشد روحها. هاد la pâte تجي خفيفة وطريه بزاف، شوالا ما تلصقش، تجي طرية mais ما تلصق لكمش في اليد، تنجموا تخدموا بها facilement. بعد ما عجنتوها غاية حطوا شوية فرينه في le plan de travail pour éviter que la pâte تتلصق لكم، parce que كيما قلت لكم تجي طرية بزاف. وحطوا la pâte تاعكم فوق هذيك الفرينة اللي درتوها، وغادي نبدو نخدمو في les chaussons تاعنا. غادي نحلو la pâte ب le rouleau، ما ترقوها بزاف ما تخشنوها بزاف. وانا اليوم درت les chaussons بالسلق والفرماج، mais تقدروا ديروا la farce اللي بغيتوها، ديروا في les chaussons تاعكم شا بغيتو. En fait انا juste عطيت لكم une idée، و franchement جاو بزاف بزاف بنان، surtout دروك في رمضان نبغو بزاف les salés، وباش تاني نبدلو من البوراك aussi. ايا c'est une bonne idée de changer un peu، خاطر ديرو des chaussons، خاطر ديرو des quiches، خاطر des mini pizzas، كل خطره حاجة باش تنوعوا وما نكرهوش aussi. ونعاود نفكركم que j'ai une playlist spéciale رمضان اللي فيها plusieurs recettes اللي peut-être تسحقوهم في هاد le mois. نخلي لكم الرابط الفوق في le petit i تاع هاد la playlist، روحوا ضربوا دوره وشوفوا، ضربوا طلع على les vidéos بالك تلقوا شا بغيتو. و tout simplement نعطيكم une idée، peut-être تشوفوا une recette اللي ما خممتوش vraiment فيها، surtout côté salé. انا je préfère نوع à chaque fois، donc تلقوا plusieurs choix نتاع les salés تماك في la playlist. نخلي لكم الرابط في le petit i الفوق. Alors بعد ما حليتو la pâte تاعكم غاية، جيبوا غرفيه ولا un cercle مدور وطبعوا les chaussons تاعكم. خلوا la pâte تاعكم de côté وروحوا دروك وجدوا la farce اللي هي بزاف سهلة. انا كنت déjà عندي السلق في ال congélateur، en fait كنت غسلته ونشفته غاية وكونجيليته هكاك بلا ما نقصه ورق ورق. C'est pas la peine تقصوا السلق تاعكم des petits morceaux، parce que de toute façon كي غادي طيبوه غادي هو بروحه يذوب، donc ça sert à rien تقصوه. Alors في une poêle درت tout simplement زوج معالق كبار نتاع الزيت، ايوا وحطيت هذاك السلق تاعي كان congelé، نسيت باش نخرجه à l'avance. من بعد قصيت فوقه، enfin رابيت فوقه 6 سنينات حتى 8 تاع الثوم، ايوا ودرت les épices، درت الكمون كاع، درت معلقه صغيرة، درت الكمون parce que j'aime bien، والحبه كحلة و le sel الملح. ما تكثروش بزاف الملح parce que كيما على بالكم السلق facilement يولي لكم trop salé. En plus de ça غادي نزيدو معاه الفرماج qui est déjà salé de base، donc ما تكثروش بزاف الملح، ديروا معلقه صغيرة، مغرفه صغيرة ممسوحة. قعدت نخلطها هكاك لمدة واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقة، le temps اللي طاب لي السلق تاعي. طاب rapidement. ومن بعد غادي نجيب الفرماج هذا cheesy تاع البوراك ولا الفرماج اللي بغيتوه، تنجمو ديروا fromage râpé، ديروا الفرماج اللي عندكم في الدار. ايا ودرته، طفيت النار هنا كي طاب لي السلق، طفيت النار بصراحة حامي. ايا درت فوقه هذاك le carré نتاع الفرماج وقعدت نخلط هكا باش يذوب لي الفرماج ويتخلط غاية مع السلق. وهذه هي la farce تاعنا، simple efficace، وتجي vraiment بزاف بزاف بنينه. سيوها وردوا لي الخبر تحت في les commentaires. Alors دروك نولو la pâte تاعنا. هذيك la farce de préférence خلوها تبرد لكم شوية، surtout لي دافيه، باش les chaussons تاعكم كي تعمروهم ما ينتقبولكمش. سقموا les cercles تاعكم كيما هكا كي تقطعوهم، ايا وزيدوا حلوهم شوية. قلت لكم ما ترقوا la pâte بزاف، ما تخشنوها بزاف. انا اليوم درت des chaussons moyens، ni كبار ni صغار، mais تقدروا تاني اذا بغيتو ديروا des mini chaussons، des chaussons plus petits que ça، صغار على هكا في la forme والحجم، كل واحد شي يبغي. انا درتهم moyens كيما هاك، c'est plus facile، قيس غرفيه en fait. ومن بعد جيبوا معلقه مغرفه، ايا وعمروا هذيك les chaussons تاعكم. ما تكثروش la farce بزاف، ديروا قيس معلقه كبيرة، مغرفه كبيرة، حطوا la farce في الوسط وبلعوا les chaussons تاعكم délicatement. Vous soudez les bordures بصبعكم كيما راني ندير، ومن بعد جيبوا le dos تاع هذيك المعلقة ودمروا كيما هكا la pâte. كيما تقدروا تاني ديروا بفرشيطه، كنت déjà وريت لكم كيفاه في ma première recette تاع les chaussons اللي راني مخليت لكم الرابط الفوقه في le petit i. وها voilà ال chausson تاعنا واجد. حطوه sur une plaque qui va au four recouvert de papier cuisson. دائما ديروا ال papier cuisson، ومن بعد جيبوا un pinceau وشوية حليب. كيما تقدروا في بلاصة الحليب ديروا un jaune d'œuf، mais pour économiser البيض ما نخسروش حبه بيضة pour rien، ديروا شوية حليب pour la dorure، c'est le même résultat. Soit ديروا الحليب ولا ديروا حبه بيض، c'est pareil، لزوج يحمروا لكم غاية. Donc دهنوا هذوك les chaussons تاعكم من الفوقه بهذاك الحليب، وجيبوا السانوج ولا الجنجلان ولا les graines اللي بغيتوهم، ولا un mélange تاع سانوج وجنجلان، وحطوه هكا بالفوقه. عمروا غاية les chaussons تاعكم باش يجوكم شابين. وال four bien sûr تكونوا déjà شعلتوه يسخن. Le temps اللي بديتو توجدوا في la pâte و la farce، شعلوا le four تاعكم باش يكون دافي au moment de cuisson، ودخلوهم يطيبوا على 200 درجة لمدة 20 دقيقة. عسوا la cuisson parce que كل وحدة وال four تاعها. Et voilà، رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي un petit like، partagez la vidéo et hasta pronto في وصفه جديدة.